ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع فضائل شهر شعبان وبعض أحكامه. إخوة الإيمان، إن المؤمن لا يتقلب في هذا الزمان، ويمد الله له في الأجل، وكل يوم يبقاه في هذه الدنيا فهو غنيمة له ليتزود منه لآخرته. وها قد مضى رجب ودخل شعبان، ولنا مع هذا الشهر وقفات. أولا، كثرة صيام النبي صلى الله عليه وسلم في شهر شعبان. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، لم أرك تصوم في شهر من الشهور ما تصوم في شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس فيه عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه النسائي، والحديث في صحيح الترغيب. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط غير رمضان، وما رأيته في شهر من الشهور أكثر صياما منه في شعبان. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. إخوة الإيمان، ثبت من هذين الحديثين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب العمل ويكثر وقت غفلة الناس، وفيه فوائد. أولا، إخفاء النوافل وإسرارها أفضل، لا سيما الصيام، فإنه سر بين العبد وبين ربه. وثانيا، العبادة وقت غفلة الناس أشد على النفوس، وأفضل الأعمال
أشقها على النفوس إن كانت على السنة. وكيف أن كثيرا من الناس يشق عليهم الصيام في غير رمضان، فإذا جاء رمضان لم يجدوا أي مشقة في الصيام، وذلك لأنهم أشبه بأهل زمانهم. ولذلك يقول أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: الناس أشبه بأهل زمانهم منهم بآبائهم. فالناس يقتدون ويتأسون بما يرون من أحوال الناس، ووقت غفلة الناس إذا كثرت الغفلة يشق على نفوس المتيقظين العبادة فيها. ولذلك ثبت عن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: العبادة في الهرج كالهجرة إلي. ومعنى العبادة في الهرج أي العبادة في وقت الفتن. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومما يتعلق بشهر شعبان ليلة النصف من شعبان وما ثبت فيها، فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يطلع الله إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاح. رواه الطبراني، والحديث قد صححه الشيخ الألباني رحمه الله. إخوة الإيمان، ولنا مع هذا الحديث وقفات. أولا، خطورة الشرك، لأن أبا الأنبياء إبراهيم عليه السلام يخاف على نفسه وعلى بنيه عبادة الأصنام والشرك. قال تعالى حكاية عنه: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم الشرك، فسئل عنه فقال: الرياء والشرك الأصغر. إخوة الإيمان، وثانيا خطورة الشحناء والبغضاء. والشحناء هو حقد المسلم على أخيه المسلم، وهذه خطورة لأن الله تعالى يغفر لجميع خلقه غير المشرك والمشاحن، وهذا يمنع من قبول العبادات. وقد ثبت في صحيح مسلم أن الله تعالى يغفر كل يوم اثنين وخميس لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاح، ويقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. رواه مسلم في صحيحه. ومما يتعلق بليلة النصف من شعبان ما قد أحدثه الناس من إحياء ليلة النصف من شعبان وتخصيصه بصيام، وربما قد زينوا بيوتهم أو طبخوا غير المعتاد، فكل هذا من البدع المحدثة لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن صحابته. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين،
واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.